جاي ليه؟ انت مش عايزني اجي لك يا صاحبي؟ طب ده انا حتى جاي عشان اذاكر لك. جاي عشان تذاكر لي؟ ده انت اصلا فاشل، ده انت يا ابني ما بتفتحش كتاب. بقول لك ايه، بس بقى وسيبك من الحركات اللي انت بتعملها دي، واقعد ساكت كده عشان لو بقى عرف ان انت فاشل هيطردنا كلنا بره. عايزين نقعد كده ونقعد نذاكر. لا هنذاكر يا صاحبي، بس بقول لك ايه، قبل ما نذاكر يا صاحبي احنا هنضرب الجوب ده. يا نهار اسود يخرب بيتك، ايه اللي انت جايبه ده؟ خبي الله يخرب بيتك، ايه اللي انت جايبه ده؟ هتودينا في داهيه. خبي. صدقنا يا صاحبي احنا لو شربنا الجوب ده هناكل الكتاب اكل. برضو بص بقى، انا مش هشرب حاجه من الحاجات اللي انت جايبها دي خالص، انت فاهمني؟ سيبك بقى من الشغل اللي انت بتعمله ده، انا زي ما قلت لك مش هشرب حاجه من الحاجات دي خالص. الدنيا ملهاش عازة والسحاب في اجازة.